شوف، c'est vrai que زوز فرق معناتها متعدين مرحلة خايبه، الاداء مش هو على مستوى البطوله، لكن الامور قاعدة تتحسن. مدرب جديد يلزم شوية وقت معناتها باش ي rectifier برشا حاجات. على كل، ال victoire نتاع اليوم، نحبذوا ال victoire قبل الاداء. Je pense que الاداء يجيب الوقت. L'essentiel اليوم victoire اللي باش ترجع برشا حاجات في بلاصتها ان شاء الله. مقابله العودة باش تكون صعيبة ياسر على زوز انديه، وان شاء الله الترجي يعرف يتعامل مع المقابلة هذه. الجمهور عطى روحه كبيرة للاعبيه اليوم، كيفاش عشتوا جو في الستاد؟ مش حاجة جديده، معناتها public l'Espérance ديما يعني الدافع القوي والركيزه الاولى نتاع الفريق. مش حاجة جديدة على جماهير الترجي باش تكون حاضره وباش تشجع. En tout cas عنده part كبير اليوم في ال victoire تاع اليوم، لانه l'effectif يستحق برشا دزان من النوع هذا. شوف، فما شوية حسرة على الفرص اللي ضاعت، كان نجم score يكون خير شوية ويهني اكثر. c'est شوف، في المقابلات هذه ما تنجمش تماركي les occasions الكل، هما بيدهم جاتهم occasion زاده. Heureusement بشير كان واقف في بلاصتو. على كل، المقابلات هذوما يتلعبوا على des détails. Heureusement استغلينا معناتها نوعا ما معناتها من l'avantage نتاع ال terrain نتاعنا اليوم باش خاطر شوف، Espérance مستحق الربح باش يرجع ثقه. لازم نعمل الترجي في ال match retour ولا في match retour؟ شوف، des détails صغار تعمل la différence. الاهلي équipe كبيرة مهما كانت وضعيتها، و l'Espérance équipe كبيرة مهما كانت وضعيتها. يعطيك الصحة.